صباح الخير، صباح النور، صباح التيسير. كي صبحتم متابعي الكرام، لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير في اتم الصحه والسلامه يا ربي. اليوم هاد النهار زوين ما شاء الله، مشي من شويه، الحمد لله والشكر لله على الشتاء اللي طاحت، اللهم لك الحمد يا ربي. اللي باش نصور معكم الجراده ديالنا. شوفوا تبارك الله، الرنجه غزاله، وهذا الكراف الزرع والوالد على اليد، الله يخلي له صحيحته ويخلي لنا بركه يا ربي. ها انتم الجريده وعاد زرع الشيبه حتى هي ان شاء الله، لان هذا هو الفصل ديال التنقل ديالها. يلاه زرعها. ايوا هذه الحامضه ديالنا اللي هو السيترون الحامض. ها انتم ما شاء الله، هاد الرنجه هذه غزاله. وراه كاين اش غادي نقول لكم، هاد الرنجه هذا اللي يشدو ويعصروا واحد الليمونه اللي هو الليمون النافل، وواحد الحبه من هنا، ويشربهم بجوج، راهم زوينين لهاد النزله هادي. وهاد الريح اللي حنا فيه دابا، اللي كتسقسي لا صغير ولا كبير كلشي كتلقاه مريض. ايوا المهم كنصور معكم الجريده ديالنا اللي هي هادي. انتم متتبعي الكرام، انتم ما شاء الله تبارك الله، الدنيا غزاله مخدره لحقه وطريقه. ايوا لقيتوني. ايوا انايا كما كتشوفوا هذه الجريده ديالنا، تبارك الله ما شاء الله، ملي كنجلسوا فيها واحد الجو اللي هو زوين ورائع، واحد النفسيه اللي غزاله. ايوا المهم غادي نشارك معكم اليوم ديك الوصفه اللي قلت لكم ديال الحامض اللي هو الليمون. اللي الوصفه ديالنا اللي قلت لكم الحامض هو الليمون. وغتسمحوا لي بزاف لاني ما صورتش معكم الوالده، عيانه بزاف ومريضه، ودعواتكم ليها بالشفاء. الله يا ربي تشافي الوالده ديالي وتشافي جميع امهات سيدنا محمد كافه، وكنتمناو الشفاء للجميع يا ربي. واش غادي نقول لكم اخوتي، والله العظيم الى الوضع اللي فيه الوالده ما سمحليش فيه باش تصور معاكم، لان ما كتقدرش تهضر، ما كتقدرش تتكلم، وماشي اش غادي نقول لكم، ما كتقدر تجلس ولا تتكلم، داكشي ما قديتش نصورها. عزت عليا بزاف وبقات فيا. واش غادي نقول لكم، كنطلب دابا غير الدعاء ديالكم، هذا اللي كنطلب منكم، وفضلا ليس امرا. وهذا هو اللي كاين اخوتي. وراني اليوم 5 ايام من عند الوالده، ورا ربي اللي عالم من النفسيه ديالنا، والله العظيم عيانه بزاف بزاف. ايوا قلت نشارك معكم هاد النهار ديالي، ما بغيتش نغيب عليكم، ما بغيتش ما نحطش هاي الفيديوهات، لان بعض الاخوات قالوا لي اختي علاش كتغيبي، ما كيبقيتش كتحطي. ايوا انتم معايا خوتي، ومرحبا والف مرحبا. وغادي نقدم هاد الوصفه هذه اللي معاكم دابا، ديال الليمون والزنجبيل اللي هو سكينجبير جاف ومدقوق، وزيت العود اللي هي زيت البلديه. وهانتم معنا. جاي معكم واحد الوصفه من هذا الفصل هذا اللي حنا فيه، تاع اللي عنده السعال بالزايد كيكح، والكحبه اللي عنده هاد الحنجره هذه مجروحه، وفي نفس الوقت زوينه للصدر. المهم هذه واحد الوصفه اللي عن تجربه، واللي غادا تعجبكم ان شاء الله باذن الله. غادي ناخذ الحامض ديالنا اللي كما تيقولوا الجزائريين تحيه لهم كبيره القارص. هذا هو الحامض ديالنا، اش تيقولوا الليمون، كل اش تيقولوا. من بعد ما غسلتها مزيان ومسحت بهذا الشكل هذا، هانتوما غادي نجي بحال ما هكا، غادي نحيد له غير هذه هكا، هانتوما هكا، وغادي نحيد هاد العظيمات هادو اللي هنا. هادي عطانا هاد الوصفه خالي، اللي كنقولوا شي كيقول خالي، شي تيقول حبيبي، تحيه ليه كبيره، هو اللي راه جرب هاد الوصفه هادي وراها زوينه. هانتوما كنديروها بحال ما هكا. علاش كنديروا هكا؟ باش داك الماء ديالها كيخرج واحد شويه، وبحال اللي كنحفروها كنتكتكوها هكذا. انا غنهضر بدون ناخذ. هانتوما خديناها كما هكا. غادي ناخذ الحامض كما درنا هكا، ناخذ الزيت ديالنا، هادي الزيت البلديه غادي نديرو هكا، ما يعادل معلقه هكذاك تقريبا. غندير هكا بحال اللي كندخلوها لداخل. غادي ناخذ
سكينجبير اليابس ومطحون ومغربل اللي هو الزنجبيل، شي تيقولوا سكينجبير واللي هو الزنجبيل يابس كما هكا. غنديرها هكذا مزيان. درتها البارح انا والوالده، ما لقينا عليه واحد الراحه الحمد لله. وراه غيبان لكم غير في النبره ديال الصوت ديالي راه تغيرت والله. ليله زوينه كترطب ديك الكحه، ما كتخليهاش ناشفه كما كنقولوا وجافه هكا. وغادي نديرها على البوطه وهانتوما معايا. هانتوما كناخذوا النار مهيله وغادي تجيبي الحامضه اللي صايبنا وتحطيها بحال ما هكا. وغادي هانتوما راه الراسه كتفاعل مع ديك الزيت اللي على برا، وانما عادي راه كتحرق ديك الجنيبات ديالها وكتبقى تغلى في نفس الوقت. وغادي نزيد نقلل البوطه اكثر، غنديرها مهيله بحال كانها كطيب على الشميعه. هانتوما غادي نخليها هكا هاي بشويه عليها وهادي هكا. هانتوما نخليوها على الحال هذا غير ضعيفه قليله. وكنتمنى من الله انكم تجربوها وغادي تنال الاستحسان ديالكم وغادي تعجبكم بزاف. هانتوما نزيد واحد شويه تاع الزنجبيل هكا. وهاد الزيت اللي غنخافها طيح لي وهاد الحامض اللي كيغلى هانتوما بحال ما هكا. وغتجربوها ان شاء الله وغتعجبكم بزاف وغتلقاو واحد الراحه. والحمد لله والشكر لله وربي ما عنده الا الخير. حتى الوصفات الطبيعيه ما نستهنوش بهم لانهم حتى هما شفاء وعلاج للعالمين. وانتم راه كتجي هذا الشكل هذا كتجي زوينه وراه درنا حنا مره وحده وعطاتنا النتيجه. ودابا انا كنعاودها ان شاء الله غادي نشربها انا والوالده ديالي. دابا ملي كنبغيو نشربوها كنخليوها تبرد بحال اللي كتولي الجد دافيه غير دافيه. الجد ما كنقدو نشربوها وما ضرناش ما تحرقناش. كنبقاو نعصروها وغنديرو في المعلقه كنشربوها. هانتوما انا كنهضر معاكم عادي بدون زواق بدون عثرات باش الانسان اي واحد يجربها واي واحد تعجبه. هكا متبقى شي 5 دقائق شي 10 دقائق تقريبا، ما تكملش غير 5 دقائق هكاك وصافي. هكا كتشرب على هذا الشكل هذا وكتكون دافيه وكنشربوها. يا بسم الله. حتى المذاق ديالها تاع الزنجبيل والزيت والحامض كيجي زوين. والسلام عليكم. كنتمنى هذا الفيديو كان نال الاستحسان ديالكم. والسلام عليكم.